مشروع من المشاريع الكبيرة اللي كاينه عندنا هنا بمدينة الدار البيضاء، ولاية الدار البيضاء. هنايا ولاية الدار البيضاء راه جابوا لها العمل ديال طنجه. هنايا خوتي تبعتوا معنا الاشغال الكبرى اللي كانت في طنجه مرحلة بمرحلة. هاد الطريق كتدي لينا للذروه، العروسة راهي فين متكيه، وهاد الطريق كتدي لنا للذروه ال centre لداخل. هاد الطريق كتدي لنا للمطار، وهذا مشروع كبير 10 ديال الكيلومتر من هذا ال rond-point حتى لل rond-point ديال المدينة الخضراء. 10 ديال الكيلومترات هي المدينة الخضراء، خرجوا لها من هنايا. الاشغال اللي كاينه من هنايا وغاديه داكشي، اش غنقول لكم، داكشي خاط النار في la gare. اللي قلت لكم النار في la gare، النار في la gare. المشروع النار في la gare. المشروع. المشروع من المشاريع الكبرى، غيكون بحال هكذايا، ها جوج طرقان كيديو وجوج ديال الطرقان اللي كيجيبوا، والاناره العمومية في الوسط على جهتين، يعني مشروع كبير. شنو هو تابع؟ علاش المملكة المغربية سطات اشغال بناء الطريق تديرت الرابطة بين المدينة الخضراء ومطار محمد الخامس. الطريقيه هذه كيديروا لها الميالات. شتي الميالات كيفاش دايرين لها؟ هي راه كتبان لك بريقله، ولكن راها على حساب الماء. غنتلاقاو مع الطوبو ويشرح لنا مزيان علاش هاد الهندسة اللي دايرين لها هادي كيفاش. هنا يا خوتي كاين عندنا وزارة الداخلية. شوف شحال من ديال الشركاء، راه كاين تقريبا واحد 3 الجماعات، جماعة ديال النواصر وجماعه ديال بوسكوره والمجاطيه ولا الطالب والعمالات. النواصر راه النواصر عماله، ومديونه حتى هي عماله. نشوفوا الشركاء، عندنا وزارة الداخلية، وزارة ديال التجهيز والماء، جوج اللي كاينين هنايا داخلين، وكاين عندنا ولاية جهة الدار البيضاء سطات، وعندنا جهة الدار البيضاء سطات، عماله النواصر، عماله مديونه، المكتب الوطني للمطارات حتى هو داخل معاهم هاكاك، المجلس الجامعي المجاطيه ولا الطالب، المجلس الجامعي النواصر وبوسكوره. شكون اللي كاين عندنا هنايا؟ عندنا صاحب المشروع الولاية جهة الدار البيضاء سطات، انا بالشلحه وبالعربيه. وعندنا ال ADM Project، تحية للناس ديال ال ADM Project واحد. وعندنا هنايا كاين نور يوسف، هادشي اللي بان ليا. وهنايا LP2E، فريق LP2E نتعرفوا عليهم شكون اللي كاين هنا، ولا DM نشوفوا الدراري نسقوا معاهم. وكاين اللي هي خلينا مصباحي هو اللي مع الهلاوي ومع التطراف. المهم الدراري كلهم تتعرفوا عليهم. هنايا GCR الغنية يعني يكون للتعريف، هما اللي كانوا خدموا لينا، اللهم صل عليك يا رسول الله، هما اللي كانوا خدموا لينا واحد المشروع كبير ما بين الهرهوره وما بين كانت فيه، كانوا خدموه واحد المدة جد وجيزة الشنطن، ما بين واد إكم، وواد الشراط. واد إكم من الجهة اللي من الفوق اللي كتدخل الهرهوره كان فيها NGE غادي لوطيل الجديد اللي كانت فيه ريال مدريد ديال ارزانا، والجهة الاخرى اللي من هنايا كانت GTR، من بعد GTR كان بوزوبع في ال parking، ومن بعد بوزوبع كان الهلاوي في واحد النفق. 8 شهور ديال الخدمة كانت تما كاينه، دارت فيها واحد المجموعة ديال الباركينغات، الفيديوهات كاملين في القناة. هنايا GCR شدت لينا من عند Univerbat في واحد القنطرة في وادي إكم، وتتلاقات مع السي بروف في واحد القنطرة في واد الشراط. هنا غتكون فريميجه، شوف قداش هنايا واحد، وغيكون عندنا الهلال من اللي دايرين ليه بحال شي خريجة من هنايا، شتو كيديرين لها باش اللي بغى يهبط l'autoroute يخرج من اللي ويخلي هادي libre، ويخلي هاديك libre. 10 ديال الكيلومتر الزيادة مشات لينا من هنايا حتى للمدينة الخضراء. المشكل اللي كاين عندنا نزع الملكية، واللي باقي في هاد الفيلا هي اللي باقا دايرة شاده نزع الملكية. غنمشي لكم من الراس حتى ليه، غتشوفوا داكشي الخدمة كيفاش دايرة، داكشي professionnel والحراقيه نايضه. عرفتي جا هنايا دابا الوالي وغينوض فيهم الحراقيه، وهما ما مولفينش الشركات في كازا الحراقيه. عندك الرباط مع اليعقوبي وطنجه مع المهيديه، وهو جاو هنا كانوا الناس كيقولوا بان اليعقوبي هو اللي غيجي لكازا، اليعقوبي بقى في الرباط شد تماره ودوك النواحي، لان كاين عندنا عرفتي هنايا من l'ADM ولا DM Project شحال كاينين ديال المارشيات الطرقان، الشبكة الطرقيه غادي دير بحال شي عنكبوت غدير ها، عرفتي شحال ديال الطرقان غيتزادوا، عرفتي شحال ديال الطرقان كاينه. l'autoroute جاية من الرباط لكازا واحد، وكاين l'autoroute اخرى جاية هادي اللي غادية اللي خدام فيها الهلاوي مع بيوي ومجازين واحد 30 كيلومتر من برشيد حتى لطيط من الليل. هنايا كاين الشاف دريس الله يسر ليه الامور، هو اللي مقابل ال chantier هنايا. هذا شاف هو اللي كان في الهروره. كاين هنايا قريمي وكاينين الدراري الحريفيه راكم كتعرفوهم واحد بواحد. هنا يلا تساعد، يلا الكاميو خوا، يلا كاميو خوا باش غادي نديماري لكم. ها هو تسرح تبارك الله ما شاء الله، ما كاينش ديك اللعبة ديال تسدا بلاتي، ما كاين. كاميو جا كيتسرح، كاميو جا كيتسرح، كاميو جا كيتسرح، كيتنقى، كيتحيد دوك الحجرات الكبارات. تبارك الله على صاحبي العزيز، كي داير؟ فين مشى الكريمي؟ سلم لي عليه، سي الله يسر امركم. اذا خديتو فكرة خوتي، دابا غادي ندوزو للمرحلة الثانية السماوي ونمشيو نشوفو شنو كاين، واخا لكم معايا.